السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل لكم تشيز كيك كده، بس يعني إيه بسيط، مكوناته بسيطه، ما فيش فيها جبنه، اللي هو تشيز كيك الزبادي. بيتعمل بالزبادي او حلى الزبادي. بيبقى طعمه تحفه. طبقه البسكوت والطبقه اللي في النص والطبقه اللي فوق مش محتاجين الا علبه جيلي. تعالوا نشوف المكونات. الطبقه الاولى محتاجين 200 جرام من بسكوت الشاي، ومحتاجين 3 معالق لبن و3 معالق زبده او سمنه المتوفر يعني. هبدأ أطحن البسكوت في محضرة الطعام. أحط الكمية كلها وهطحنه طحن ناعم خالص. وهضيف التلات معالق زبدة على البسكوت المطحون والمعلقتين اللبن، وهبدأ أشغل محضرة الطعام مرة تانية لحد ما البسكوت يتحول أكنه عامل زي الرملة المبلولة كده. يعني ممكن تختبريه، تمسكي البسكوت كده مع بعضه كده، تضميه في ايدك كده. لو لقيتيهم ما تفرفتوش ومسكوا في بعض، يبقى هي كده القوام الممتاز للطبقة التحتانية بتاعة التشيز كيك. وعلى فكرة بالسمنة البلدي بتبقى طعمها تحفة برضو، مش شرط زبدة يعني. شايفين يا جماعة بالمنظر ده؟ ومحتاجين بقى صينية تشيز كيك اللي هي بتتفتح من الجنب، ولو مش متوفر ممكن نعملها في صينية بايركس، بحيث ان الطبقات تبقى باينة، بتبقى شكلها حلو قوي. وهحط المقدار كله وهضغطه بقى بظهر كوباية، هضغطه بايدي بس هحاول اساوي الطبقة التحتانية بتاعة البسكوت. ودي شكلها بعد ما ضغطناها بالمنظر ده، يكون متساوي كله يا جماعة. نيجي بقى للطبقة التانية. محتاجين كوباية ونص حليب بودرة، لبن بودرة ماشي، و340 جرام زبادي، وكوباية سكر. بس كوباية السكر دي يا جماعة مش يعني اللي بيحب السكر عالي، اما اللي بيحبش السكر عالي ممكن توصل معاه نص كوباية سكر. هتبقى السكر فيها طعمه معتدل يعني. لان كده كده البسكوت بيبقى مسكر. ومحتاجين رشة فانيليا. هضيف الزبادي، انا قلت بس يعني جماعة، يعني السكر كوباية للي بيحبوا السكر عالي. كوباية ونص لبن بودرة. الوصفة دي احنا كنا مطلقين عليها يعني تشيز كيك غلابة، بس هي مش غلابة قوي يعني. لان احنا ممكن اللبن البودرة اصلا غالي، والزبادي ده ممكن نعوض عن نستخدمه بزبادي يوناني عشان تبقى يعني اتسم واتقل، بس احنا عوضناها بزبادي بلدي، زبادي عادي كمان. ضفنا بقى اللبن البودرة والزبادي والفانيليا والسكر، وهنشغل في الخلاط، في نفس الخلاط اللي عملنا فيه البسكوت، ومش هنغسله. نضربه كويس جدا عشان السكر يدوب. الخليط بقى كريمي سايل خالص ازاي. وهضيف الطبقة التانية على طبقة البسكوت، وادخلها الفرن على رف اوسط لدرجة 180 درجة لمدة 10 دقايق بس، ما زودش عن ال10 دقايق، ودرجة حرارة 180. هسوي بس الوش كده. ممكن نعملها في صينية اصغر من كده لو عايزة الطبقات تبقى اسمك. وهندخلها بقى الفرن. دي شكلها بعد ما طلعت من الفرن. هبدأ اعمل الطبقة التالتة اللي هي على طبقة الجيلي. محتاجة كوباية نفس اللي موجودة على العبوة. أنا هجيب علبة جيلي فراولة وهعمل نفس اللي موجودة على العبوة. كوباية مية مغلية وكوباية مية باردة مثلجة. هضيف الكوباية المية المغلية وأحط عليها كيس الجيلي زي ما انتوا شايفين كده، وأبدأ أقلب الخليط لحد ما الجيلي يدوب. وبعد كده بقى يا جماعة هضيف، بعد ما قلبته كده وداب خالص، داب تماما يعني، هضيف كوباية المية المثلجة. تمام.
سهله، وحد مبتدئ يعني واول مره يجرب في التشيز كيك ومش عايز يعني يبوظ مقادير ومكونات غاليه، يجرب الطريقه دي. يعني تجيلي ارخص حاجه، يعني الكيس ب15 جنيه، هيبقى ارحم من الصوصات بتبقى غاليه جدا. وهبدا بقى ايه اصب الجيلي على ايه الطبقه التانية، عشان اصبها ما اصبهاش مباشره على التشيز كيك، هيروح خارم التشيز كيك من النص. اجيب معلقه سباتشولا اي حاجه وابدا اصب عليها بالشكل زي ما انتم شايفين ده. وبالراحه خالص يا جماعه. وتخشها تدخل التلاجة لحد ما تجمد خالص، يعني في التلاجة تقعد لها مش اقل من 6 ساعات. وده شكلها بعد ما خرجت من التلاجة. هبدا بقى ايه افك الصينيه بتاعتنا. احنا ممكن عشان نخليها متماسكه اكتر نضاعف كميه الجيلي، بس انا شايفه هي كده حلو عشان تبقى موفره. وبألف هنا، وما تنسوش يا جماعه تفعلوا زر الجرس والاشتراك وتدعمونا بلايك. وبألف هنا، وباي باي.